عسلامة عسلامة متابعين حلقة برنامج محلاك اللي كل يوم تبدأوا معنا في الماضي ساعتين. اليوم نهار جديد. عسلامة سونيا، عسلامة ابتسام، ميرسي دتر لا. اليوم نحس بروحي فرحانة على الآخر شيخة خاطر باش نحكي معكم شوية. Et je partage vraiment un moment de plaisir énorme en fait avec vous. Donc voilà. لقاء جديد. عسلامة عبلة. اليوم شفت الكيستيون اللي حطيتها على ستوري. en fait انا مازال شويه نعكس في توسكي ريزو سوسيو تكنولوجيا، ما مش مشكله، سي ديجا سا. دونك لا كيستيون هي عسلامة أسوة. لا كيستيون هي كيفاش ذكروني في الكيستيون شناهي كيفاش نتغلب على الاحباط هكا. كومون نسيت لا كيستيون، سي با غراف. en fait اليوم حبيت نحكي على qu'est-ce qui fait que on se lasse, qu'est-ce qui fait que on n'arrive pas à avoir suffisamment d'énergie باش الواحد يواصل، باش الواحد يوصل مثلا للوبجيكتيف نتاعو، الهدف نتاعو، الا باش الواحد il réalise quelque chose. qu'est-ce qui fait que معناها on perd هكا facilement l'énergie نتاعنا في شطر ثنيه. فماشي شكون معناتها منكم il a senti ça يبدا على الاول avec un élan عنده de l'énergie باش يبدا في حاجه معينه، ومن بعد عسلامة ضحى، ومن بعد يلقى روحه في شطر ثنيه معناها زي الكابيتال انرجيتيك نتاعو طاح في الشطر ولا اكثر، il n'arrive pas à continuer، يحس بالتعب، يحس بالاحباط، ويولي يا اما il est bloqué في سيتوياسيون اللي هو فيها هذيك، والا il fait demi tour ويرجع يقول c'est pas pour moi ça c'est pour les autres ما مش ليا انا. نعرفش اللي تسمعوا فيها اسكو vous vous reconnaissez dans ce que je dis. عملوا لي هكا اشاره اذا كان سي لو كا. en tout cas كيما انا je crois اللي rien n'arrive par hasard. اذا انت اليوم قررت باش تسمعني اليوم في ديريكت محلاك، سي كو الموضوع راهو يهمك، دونك من بعيد او من قريب. وي tout à fait. دونك هذه هي اليوم الموضوع نتاعنا اللي انا حبيت نتطرق له، وحبيت نمشي للجوانب العميقه، معناها عرفت لي بروفوندور اللي يخليونا نعيشوا دي سيتوياسيون كيما هكا. وي ميرسي بور فوتر كونفيونس، ميرسي. احنا هنا اوني اون فامي، و فريمون معناها سي تري معناها يعني c'est vraiment je sens هكا une chaleur كبيرة على الآخر de partager ces choses-là ensemble, parce que ça relève de notre qualité de vie, de notre oui, et ça me gêne trop. Oui, tout à fait, je comprends parfaitement. En tout cas راهو معناتها حتى انا ما جيتش من بلانيت واحدة أخرى، معناتها معاكم كيف c'est juste que je partage avec vous peut-être une expérience اللي انا عشتها واللي انا معناها تعديت بها. I crossed the river. دوك رجعت نقول لكم راه يا جماعه راه فما هكا وهكا سي تو، اما انا راني مانيش اكسترا تيرستر. دونك فوالا. علاش نحسوا بالاحباط؟ علاش نحسوا بروحنا في شطر ثنيه وفيت الانرجي؟ علاش نحسوا بروحنا ساعات هيك الاصوات اللي تجي تقول لنا نجمش، ça c'est pas pour toi، ما يصيرش، صعيب ياسر، يا اخي وين مش تلقى كذا، وين كيفاش مش تعمل، وحسيلو اون بلوس دو سا يخليونا يا اما معناتها نلوجوا على كيفاش طول النهار واحنا نعكزوا على ناس، عرفت، طول النهار واحنا نتوكل عليهم هما. ما قلتش انه on ne demande pas l'aide، non pas du tout، اما احنا نرميو عليهم هما معناتها لا ريسبونسابيلتي انه les choses نتاعنا avance. Et c'est ça la différence, c'est que ça crée des fois des dépendances في الحاجات هذوما. معناتها لو فات اللي الواحد ما يحسش بروحه هو قادر انه يواصل وحده،
بيان سور انا معناتها بالاعانات اللي يلقاهم في الخارج، اما مش انه الاخر هو اللي مش ياخذ لا غوليف معناها، فهمت؟ دونك فوالا انا نحب نقول لكم اللي في الحكايه هذه الكل فما حاجه اللي هي راهي من تعلمناها من قبل، معناها مالوغوزمون لو سيستيم ايدوكاتيف نتاعنا كو سو فاميليال والا دو ليكول غرس فينا البذره هذيك، وهي كبرت في داخلنا ترعرعت ولات هي اللي تتحكم في المود دو فونكسيونمون نتاعنا. دونك انا اليوم جو سوي لا بور ميتر دو لا لوميير سور سا، باش او موان الواحد يعرف كيس كي سباس ا لانتيريور دو لوي يخليه يفونكسيون بالطريقه هذيك، من بعد يختار يا يواصل بالطريقه هذيك ولا يقول تيان والله فما شما واحد اخر خليني جو في ليكسبلوري. اللي خلينا نعيشوا بالطريقه هذه هي المقارنه، لا كومباريزون. Est-ce que ça vous parle? Est-ce que تقول لكم حاجة على الحكاية هذه؟ Est-ce que ça résonne en vous? المقارنة، la comparaison. Est-ce que عشتوا des expériences de vie من النوع هذا؟ Est-ce que معناها قداش من مرة حسيت روحك تغزر روحك à travers معناتها en comparaison مع حد آخر؟ أنا يظهر لي منيش وحدي en tout cas كاني وحدي tant mieux pour vous. أنا نسيرش خليني نحكي لكم على الحكاية هذه. En fait quand on grandit dans un معناتها في مفهوم إنه نشوف روحي à travers l'autre. Je valorise روحي، je valorise معناها que ce soit روحي، que ce soit mes réalisations, que ce soit mon potentiel, que ce soit mes capacités, mes qualités, mes défauts, tout معناتها ما يخصني أنا ذاتي نشوفه à travers ولا en comparaison avec حاجة à l'extérieur ولا حد آخر de l'extérieur. Donc c'est tout à fait normal مش نبدأ ديما في مقارنة مع فما أقل مني هنا وأكثر مني هنا وإلا العكس، فهمت؟ دونك باش نلقى روحي ديما جو بالانس في الحكايه هذه، عرفت؟ وتاخذني الموجه هذيك من غير ما نشعر، على خاطر الناتور نتاعي معناها الروح نتاعي الحيه تخليني نحب ديما نقدم، سوف كو تخليني معناتها الليغو نتاعي يخليني اون إليوزيون نقدم بارابور للآخر، نقدم بارابور للخارج. يا اما شنو قالوا لي دوك مفهومي على النجاح، والا ثماشي عبد انسان معناتها في الخارج نتاعي اللي هو هكا يعجبني على الاخر وهو بالنسبه لي يمثل لي مفهوم النجاح. دونك كيف والا تو سامبلومون معناها لي ميديا والا جو سي با ان توكا حاجه في الخارج مني انا. دونك انا في ان بيربيتويل إلوزيون ولا ان بيربيتويل كاتشاب، معناتها نحاول جاتراب اون ايماج اللي هي كما قلت لك معناها مرسومه من الخارج. دونك كان نرجعوا شويه نتفكروا وقت اللي كنا صغار في المكتب، ما نحكيوش على احنا صغار في الدار، كيف خوك كيف اختك كيف عمتك كيف بنت عمتك كيف بنت خالك، عرفت معناتها سا سي نوتر سيستيم éducatif راهو. دونك انا جو سوي لا با pour incriminer les parents ou les éducateurs, mais juste pour dire que c'est ce qu'on a reçu. Mais aujourd'hui on est là pour voir, pour mettre de la conscience sur quelque chose qui est déjà existante, pas pour l'incriminer ni pour la blâmer. Il y a rien à blâmer, il y a rien à incriminer. كل واحد عمل مجهوده، كل واحد عطى من اللي عنده. دونك اذا كان انا اليوم نعرف اللي انا تعلمت في منظومه مقارنه، اللي انا كبرت في منظومه مقارنه، دونك ديجا معناتها جو بو كومبروندر شنو اللي قاعد يصير في داخلي. هذه اول حاجه. دونك قلنا احنا
في العائلة خوك واختك، بنت عمك، بنت عمتك، بنت خالتك، بنت جيران، كيف اقل، شوف هذاك كيفاش عمل، شوف هذيك كيفاش ولات، شوف هذيك تصور، شوف كيفاش باش تعمل، معناتها اعمل كيف اختك، ولا اسكت كيف خوك، ولا حسيلو. عرفت؟ تو سامبلومون لا كومباريزون لا كومباريزون لا كومباريزون. في المكتب عاد كي نمشيو للمكتب بيان سور لو سيستيم سكولير لي رون، الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. دونك فوالا باش نبداو نقارنوا. عرفتي كان الاولاني نتاع القسم يبدا يغزر هكا كيفاش هو الاول والاخرين تحته بالكل، اي سا سي تري موفي بور لو بروميير دو لا كلاس. ديزولي معناتها بور لا موفيز نوفيل. اي الجماعه الاخرين اللي هما زاد كيف يتعلموا avec l'esprit de la compétition، mais هيش la compétition saine، la compétition malsaine malheureusement par rapport les autres. علاش؟ على خاطر المعلم من غير ما يشعر هو يقصد il fait bien راهو يقول باغ اكزومبل فوالا هاو شوف هذايا اش عمل، شوف هذايا اش نكتب، اعملوا كيفو. سوف الصغير اذا كان ما يشوف ما يختبر في حياته كان كيف شكون من غير ما يختبر انت شكون، راهو il va pas regarder، il va pas prendre conscience de هو شكون، il va pas pouvoir expérimenter حاجات نتاعو هو sans être en rapport avec la comparaison avec l'autre. دونك اذا كان انا نعرف اليوم هذيك هو شو تصب في اللوجيسيال نتاعي، هذيك هو شنو دخل في ستركتور نتاعي، اني انا نعرف ذاتي، جو مو ريكوني، جو مو فالوريز، نقدر ذاتي، نحترم ذاتي، كومون ديراج ونطورها en comparaison avec ce qui se passe à l'extérieur. اعرف اللي راهو في داخلك il y a une grosse insatisfaction, une grosse douleur à l'intérieur de toi، على خاطر قد ما مش تعمل، قد ما مش تجري، قد ما مش الفولونتي والعزيمة والإصرار شنو ما هو هذوك عرفت هذوك الحاجات اللي كم ساعة في دي زيفور، فهمت؟ ما كفيوش peut-être يوصلوا شوية راهو، معناتها انه الواحد il s'inspire من un modèle. Oui, je ne dis pas le contraire, mais c'est pas là le problème. Le problème c'est que est-ce que انا تو في اللحظة هذه نعرف مرحلتي ولا ما نعرفهاش؟ est-ce que انا je me reconnais dans ma situation، dans mon endroit، معناتها في البلاصة اللي انا فيها ولا لا؟ هل انا معناها جو عامل كما نقولوها خطة تطور ولا خطة نجاح حسب مفهومي انا الروحي وين انا بارابور للشما هذاك الكل، والا بارابور للاخر؟ Je sais que c'est inconscient, je sais, et c'est pour ça que je suis là à en parler. على خاطر c'est inconscient. Donc اليوم c'est une invitation. الوقت راهو ميكفينيش انا بالكل باش نتطرق للديمونسيون الكل نتاع لي بوين اللي نحكي فيهم، مي سي دي انفيتاسيون ليكم نتوما باش تحطوا de la lumière à l'intérieur de vous وتشوفوا est-ce que ça résonne en vous ولا لا، et ça va vous donner des pistes انكم تلوجوا، que ce soit تقراو، que ce soit vous faites appel à un guide، à un aide، وإلا وحدك معناتها تتأمل في داخلك. donc إذا اليوم أنت tu mets de la lumière على un mode de fonctionnement عندك أنت يخليك تشوف روحك من منظور مقارنة، تشوف روحك معناتها لا فالور نتاعك، تقديرك لروحك، نظرتك لروحك، نظرتك لي كاباسيتي نتاعك، لي بوتنسيال نتاعك، نظرتك للي رياليزاسيون نتاعك اترافير معناتها شنو اللي يلزم يصير، شنو اللي يلزم يتقال، على مفهوم النجاح اللي هو في لي ميديا، على مفهوم النجاح اللي هو في لا سوسيتي، على مفهوم النجاح اللي هو في ليستوار، معناها على مفهوم النجاح اللي هو في العائلة، وإلى الشخص آخر. أعرف
اعرف راك انت قاعد في بلاصه معناها ضايع فيها en fait معناها ضايع مع روحك ما هيش لو بون اندروا سو ني با لو بون اندروا معناتها او موان تعرف علاش هيك الاحساس بالاحباط يصير علاش هيك الاحساس بالفاتيغ يصير علاش هيك الاحساس انه قدامي جبل معناها فهمت مني مش نبداه علاش هيك الاحساس نتاع اون بلوس فما راهو احاسيس اخرى نتاع غيره نتاع جالوزي نتاع حسد نتاع هذوك الكل الاحاسيس اللي تجي واحنا الواحد يحبش يغدر لهم بيان سور فهمت اما اعرف راهو مش انت هذوك راهو هيكم الكل باكيج كامل معناها فهمت سي تو لو باكي اللي مع بعضه هذاك اللي هو il s'installe من المنظومه هذه في الشون مونتال نتاعنا علاش تو سامبلومون علاش على خاطر فما فراغ اسمه كيفاش نشوف روحي هل معناتها اسكو جو بو مو فوار هل انا معناها I can see myself هل انا نجم نشوف روحي هل انا قاعد جو سوي ريغاردي معناها فهمتني ولا لا هو منين جايه كما قلت لكم من الصغرى اللي l'enfant n'a pas été suffisamment regardé suffisamment apprécié suffisamment valorisé dans son être معناتها في اللي يعمل فيه هو بالانديفيدواليتي نتاعو دونك هيك الفراغ هذاك اللي داخل اللي انا ما يخلينيش نشوف روحي وجو دي بيان نشوف روحي رانيا معناها ستادير نشوف روحي جو مو فوا كم سا يما في المرايه والا هكا نشوف روحي معناتها وجودي ذاتي الانديفيدواليتي نتاعي معناها يونيكنس نتاعي انا والخط الحياه نتاعي وانا ماشي فيه واضح دونك انا عندي خط حياه وانا ماشي فيه كيما هكايا et ça c'est mon expérience personnelle et ça c'est تجربتي الشخصيه في الحياه et ça c'est ma légende personnelle وانا اللي قاعد نمشي في الحياه نتاعي je suis le héros de ma vie donc اذا كان انا اليوم نبدا نشوف روحي من المنطلق هذايا دونك سو كي في مفاهيم النجاح ولا مفاهيم الاكومبليشمنت معناتها لا رياليزاسيون مفاهيم لا فالوريزاسيون كلها تتبدل ما عادش نشوفها كيما قبل و جو كومونس ا مو فوار نعاود نقولها مو فوار سور اون معناها اون روت كيما هكا في ان شومان ان تران دافونسي في الحياة خط حياة وأنا قاعدة نقدم فيه بالباهي بالخايب طلعات وبشطحات وبهبطات باللي تحب أنت الكل مي هو خط حياتي أنا وسكي في التطور ولا النجاح أنا نحطه لروحي أنا جو لو ديفيني حسب مفاهيمي أنا مش حسب مفاهيم الآخرين نجي نتعلم منهم معناها إذا إنسان مشى في ميدان أنا نحبه نجم نشوفه كيفاش عمل اما مستحيل نقارن روحي بيه بالعكس او كونترير الاخر اذا نجح راهو سيتون في الميدان اللي انا نحبه كلكو سوا راهو سيتون انفيتاسيون تقول لي عليها الحياه راهو سي بوسيبل سي كيلكان دوتر لا في سي كو سي بوسيبل معناها اذا كان الاخر عمل المرحله هذيك ولا عمل لا رياليزاسيون هذيك راك انت سي بوسيبل اون بلوس دو سا تو بو فير ميو خاصه اذا الشخص هذاك توفى مثلا فهمت دونك يعني l'autre il est là pour nous inspirer pour nous apprendre من l'expérience نتاعو من المعلومات نتاعو من savoir faire نتاعو من savoir être نتاعو mais pas du tout باش يخلينا نلقاو روحنا في مقارنه كيفاش باش نخلط له نو وي ار ايكوال نو سام ايغال في الذات في الاتر باغ كونطخ في الكونيسانس واحد اكثر من واحد وي pourquoi pas donc c'est très important et capital très important باش الواحد كل واحد يعرف
مرحلته. C'est parmi les premières clés de respect de soi-même. C'est كل واحد يعرف مرحلته, il la respecte et il l'accepte. إذا اليوم أنا je pars du principe اللي أنا ونحبكم تسمعوني منيح في الحكاية هذيا اللي أنا je suis au bon moment au bon endroit. Je suis au bon moment et au bon endroit. أنا je suis maintenant à la meilleure version de moi-même. Je suis en train d'expérimenter اليوم في اللحظة هذيا la meilleure version de moi-même. إن ما فما صحيح كان هذاك. Donc أنا تو je suis en train d'expérimenter la meilleure version de moi-même. نحبكم تاخذوا quelques secondes et inspirer dans cette notion-là. Je suis en train d'expérimenter la meilleure version de moi-même maintenant. Qu'est-ce que ça fait en vous? Qu'est-ce que ça fait en vous de partir sur ça, de commencer maintenant sur cette notion-là, que je suis en train d'expérimenter la meilleure version de moi-même. يظهر لي, en tout cas je parle de moi, إذا كنت تحبوا أنتم vous partager شنو le ressenti متاعكم, شنو حسيتوا وقت اللي تلقى روحك تقول لروحك هكاكا. Est-ce que نجم تحس les sentiments de satisfaction, الريليف, الرضا, تحس بروحك مرتاح, de la gratitude. Elle vient tout de suite après en fait. وقت الواحد يحس بروحه, il se donne cette possibilité en fait, et ce cadeau انه يشوف الحياة من منطلق هذايا اللي هو il est toujours et aujourd'hui en fait في اللحظة هذيا au bon endroit et au bon moment, et il est en train d'expérimenter la meilleure version de lui-même. Donc إذا كان أنا j'arrive à sentir ces sentiments de gratitude face à cet état d'esprit là, je vous invite de ressentir l'énergie que vous récupérez suite à ça. تحبوا تقولوا لي؟ Ok. Donc إذا كان أنا j'ai récupéré cette énergie-là, cette quantité de bien-être, d'énergie, d'affaire, qu'est-ce qui m'empêche de le faire à tout moment? À chaque fois, نحس بروحي رخيت, à chaque fois نحس بروحي معناها نسيت surtout. À chaque fois نحس بروحي خذتني الحياة ولي سيستم القدم. Qu'est-ce qui m'empêche? كيف نعاودها لروحي برشا مرات راهو je finirai par l'intégrer. هذه الحاجة الأولانية. الحاجة الثانية زادا كيف إذا كان أنا اليوم معناها تعاملت مع نفسي بالطريقة هذه, دونك مش نحس غيرمون بلا فالور نتاع روحي ونتاع لا فالور نتاع حياتي من منطلق اللي نعطيه أنا لروحي, مش من منطلق مقارنة. Je vais pouvoir donner de la compassion à moi-même, باش نكون عندي شوية رفق حتى مع روحي, باش نكون عندي برشا اندولجانس, برشا تسامح مع روحي, على خاطرني هذيك هي مرحلتي وانا مستعد باش نقدم في المرحله نتاعي كل مره بخطوه جديده. انه المفهوم هذا يخليني نخرج شويه من ليدنتيفيكاسيون نتاع معناها الشخصيات ولا الادوار اللي انا قاعد نلعبهم, وبلوتو نولي انا الشخص والا البطل اللي قلت لكم عليه قبيله اللي يلعب الادوار هذه الكل. احنا معانا استاذه مسرح اللي انا نحبها برشا ندو, وتنجم ياسر تحكي لكم على يلعبوا شخصيات في المسرح.
دونك جوستومون الحياة هي حلبة مسرح كبيرة برشا واحنا نتقمصوا برشا شخصيات واحنا nous sommes en train de jouer le rôle principal dans notre vie. دونك اذا كان انا اليوم نخرج من الادوار نتاعي الكل معناها من ليدونتيفيكاسيون نتاع دور واحد بلوتو نلعب الادوار الكل دونك سو كي في ان التقدير الذاتي مش ناخذه من ذاتي لروحي ما عادش نقارن بلوتو نولي بلوتو جو سوي انسبيري دونك الاخر بلوتو هو سي معناها معلم انسبيران تشالنجون اللي تحب انت الكل. J'ai un sentiment de satisfaction et de راحة عرفت يعني نحس بروحي مرتاح واثق زاد كيف un sentiment de confiance اللي أنا في المرحلة هذيك وجي لي ressources nécessaires في المرحلة هذه وراني كل خطوة نعملها je vais être aussi au bon endroit et au bon moment. نبدأ نسأل السؤالات الروحي السؤالات المفيدة اللي هي شنو نجم نعمل باش نقدم خطوة أخرى لقدام شنو اللي أنا في مقدوري باش نعمله ولا باش نكونوا باش نقدم خطوة في القدام vers l'objectif اللي أنا نحب عليه وأعرف اللي حتى لو كان معناها في الشمال هذاك اللي انت ماشي فيه وفما هبطات معناها دي فليشيسمون ولا دي ديفيكولتي اعرف اللي راك انت tu es dans la meilleure version de toi-même. شو معناها اذا كان انا نلقى روحي devant une difficulté اعرف اللي انا صار الوقت اللي انا je vais déployer des ressources je vais utiliser des ressources اللي انا قبل ما كنتش je les utilise وهيك هي مرحلة التطور متاعي معناتها الديفيكولتي اللي تجيني في الحياة elle va m'inciter باش تخليني نستغل الموارد الذاتية متاعي باش نكبر ونتطور. Donc c'était ça ce que je voulais partager avec vous. حسيتكم silencieux اليوم ما نعرفش est-ce que معناها je sais pas est-ce que يعني الكلام وصل ولا ما وصلش est-ce que ça résonne en vous ولا لا يهمني برشا باش معناتها نعرف تدخل الفيدباك نتاعكم تفاعلاتكم مع الكلام اللي يقول فيه يهمني برشا زيد كيف حتى نشوف آراء مختلفة c'est très important pour moi على خاطر c'est comme ça que je m'inspire moi aussi يهمني زيد كيف انه معناتها اذا انتوما vous avez expérimenté ça vous partagez ça avec moi ou avec vos معناتها avec les autres c'est très important pour moi زيد كيف c'est comme ça que vous me remerciez en fait sur ce que je suis en train de partager avec vous خاطر c'est quelque chose qui vient du cœur. Je vous remercie énormément pour ce temps consacré اللي نتوما وقفتوا على حياتكم نص ساعة كاملة باش تسمعوني. Je suis vraiment très reconnaissante. نحس بروحي معناها vue et respectée. Je vous remercie على الآخر. Et voilà donc كان تحبوا نتوما vous معناها mentionner vos commentaires في les commentaires en bas. كان تحبوا زي كيف تابعونا على les pages la vie même عندنا des programmes aussi ولا على انستغرام كهو donc voilà انا نحس روحي overwhelmed en fait c'est pour ça. Voilà donc نقول لكم كان soyez les héros de votre vie soyez les acteurs de votre vie. حياتكم راهي عزيزة برشا عليكم وانتم ياسر غاليين زادا كيف vous êtes très important dans cet univers là et vous êtes très important aux yeux des personnes اللي يحبوكم ou à vos propres yeux. Merci Abla, elle a dit c'est très intéressant. Merci beaucoup. Donc بقالي نقول لكم كان شهية طيبة وإن شاء الله غدوة نتلاقاو على برنامج على معناها موضوع جديد. وإذا كان فما مواضيع هي تهمكم زادا كيف بارتاجي لا
ونقول لكم كاين à très bientôt et à demain نحبكم برشا et باي باي.